السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم في قناة ماتليب. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعرفوا على الدرس ديال لي زونسومبل. عندنا أول اونسومبل هي هاد ان هادي كتسمى لونسومبل دي زونتي ناتوريل، ديجا تعرفتو عليها في الدرس الأول. هاد لونسومبل ان هي أعداد صفر مثلا واحد جوج ثلاثة إلى آخره، كتسمى مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية دي زونتي ناتوريل، يعني ما عدد ما مفهومش الفصيلة كيكونوا بوزيتيف. المهم ديجا تعرفنا عليهم. هادي كاينة ان ايطوال. ان ايطوال هي هاد ان هادي جميع الأعداد باستثناء صفر، يعني كتبدا من واحد دو تخوا كات إلى آخره. ناخدو شي أمثلة هنايا. مثلا غنقول أن دو أبارتيان à l'ensemble n. 100 كذلك appartient à l'ensemble n. 0 appartient à l'ensemble n, mais 0 n'appartient pas à l'ensemble n étoiles. ولكن إذا درت لكم مثلا موان 3 غنقول أن موان 3 n'appartient pas à l'ensemble n، حيت هذا نيجاتيف. هذه مزيان، هذه كنديرو لها غير مراجعة. دابا غادي نتعرفوا على هاد لونسومبل زد، كتسمى لونسومبل دي زونتي غولاتيف، هي مجموعة الأعداد النسبية. هاد لونسومبل زد هي هاد ان نيت هي صفر واحد دو تخوا كات إلى آخره، وكناخد النيجاتيف ديالهم. دونك كندير موان زان موان دو موان تخوا إلى آخره. إذا هادي هي زد، هي هاد ان هادي فيها أعداد موجبة والسالبة. غادي نتعرفوا على هاد زد. كاين ما يسمى بزد زد موان. هاد زد موان هما أعداد سالبة، زيرو موان زان موان دو موان تخوا إلى آخره. هادي هي زد موان. وكاينة زد بلوس. زد بلوس راه من هنا من هاد الإشارة غادي تعرفوها، بما أن عندي زد زائد هي أعداد الموجبة، يعني زيرو أن دو تخوا كات إلى آخره. إذا زد بلوس هي موجبة، راه هي نيت لونسومبل ان. هاهي زد بلوس زيرو أن دو تخوا كات سانك إلى آخره، هي لونسومبل ان. دونك باش توضح لكم الرؤية هنا، هادي غنسميها هي زد بلوس، وهنايا غادي نقول لها هي زد موان. إذا شنو غادي نستنتج هنايا؟ غادي نستنتج أن زد هي زد فيها زد موان، فيها زد موان زد بلوس، زد موان وزد بلوس. مفهوم؟ وتبع معايا دابا. نقدر نقول أن دو appartient à l'ensemble n et 2 تاهي appartient à l'ensemble z. إذا شنو غادي نستنتج هنا؟ أي عنصر خديناه في هاد المجموعة n راه كينتمي للمجموعة z. غناخدو شي مثال آخر. 10 appartient à l'ensemble n. هاهي 10 كتنتمي للمجموعة n، ياك؟ إذا راه غادي تكون كتنتمي بالضرورة حتى المجموعة زد. ولكن العكس لا. واش إلا خديتي شي عدد كينتمي لزد واش بالضرورة غيكون كينتمي لإن؟ لا. غناخدو شي مثال مضاد. عندي مثلا موان كات أبارتيان à l'ensemble Z، mais موان كات n'appartient pas à l'ensemble N. إذا شنو غادي نستنتج هنا؟ أو شنو هي الخلاصة ديال الكلام اللي قلنا هنا؟ هو أن أي عنصر كينتمي للمجموعة n راه خاصو بالضرورة غادي يكون كينتمي لزد. إذا نتبع معايا هنا. إذا كيلكو سوا إكس كينتمي لإن، مهما يكون إكس كينتمي لإن، راه غيكون عندي هاد إكس هذا كينتمي لزد. يعني أي عدد كينتمي لإن راه كينتمي لزد. ولكن العكس بحال هكا لا. إذا شنو غادي نقول هنا؟ غادي نقول أن المجموعة n ضمن المجموعة زد، يعني كنقول أن n كاينة في زد، حيت هذه هي n. زد بلس راه هي n نيت، هذه راه هي n.
لونسومبل ان. اذا كنقول ان ان ضمن زد، ولكن ما كنديرش ابارتيان حيت هادو مجموعات، ما كنقولش الكتابه الصحيحه هي هادي، ما كنقولش ان لونسومبل ان ابارتيان ا لونسومبل زد، هادي خطا. كنقول ان مجموعه ان ضمن ولا انكلو، يعني مجموعه ضمن مجموعه اخرى، ما كنقولش ان المجموعه كتنتمي لمجموعه. ودابا نمروا لونسومبل دي نومبر ديسيمو اللي هي دي، هذه هي مجموعه الاعداد العشريه. هاد لونسومبل دي نومبر ديسيمو هي هاد لونسومبل كتكتب على شكل ا سور 10 على بويسونس بي، غير الشرط خاص يكون هاد ا هاد العدد كينتمي لونسومبل ان، وهاد بي هذا ابارتي لونسومبل ان. ناخدو مثال عندي 0.04، هادي نقدر نكتبها على هاد الشكل، هي 4 سور 100 اللي هي 4، وهاد 100 هادي هي 10 على بويسونس 2. إذا هنا 4 ابارتي لونسومبل زد، مزيان. هاد بي في هاد الحالة هي 2 ابارتي لونسومبل ان، دونك نقدر نقول أن 0.04 ابارتي لونسومبل دي. ناخدو مثال آخر، مثلا عندي موان 0.3، هاد موان 0.3 نقدر نكتب على شكل هي موان 13 سور 10. إذا عندي هنا أ اللي هو موان 13 أبارتيان أ لونسومبل زد، وعندي هنا 10 هنا بحال عندي على بويسونس 1، بحال عندي أس واحد. بما أن أ أبارتيان لونسومبل إن، نقدر نقول أن دونك موان 1.3 أبارتيان أ لونسومبل دي، مزيان. دابا غادي ناخدو واحد العدد كينتمي لونسومبل زد، ناخدو 5 ابارتيان ا لونسومبل زد، ياك؟ وغتبقى معايا شوف كيفاش غنديرو هنا. عندي هاد 5 نقدر نكتبها على شكل هي 5 سور 10 على بويسونس 0، حيت قلنا واحد هو نقدر نكتب واحد هي 10 أس 0، 10 أس 0 هي واحد، دونك 5 هي 5 سور 10 على بويسونس 0. بما أن عندي 5 ابارتيان لونسومبل زد، وهاد 0 هذا ابارتيان لونسومبل ان، دونك غنقول أن 5 حتى هي كتنتمي لونسومبل دي. إذا كخلاصة شنو نقدر نقول هنايا؟ نقول أن أي عنصر كينتمي لزد راه غيكون كينتمي لدي. إذا غنقول أن كما شفنا قبيلة، غنقول أن زد انكلي دون لونسومبل دي، و ان انكلي دون زد. إذا أي عنصر خديناه في ان راه غيكون كينتمي لزد وغيكون كينتمي لدي، أي عنصر خديناه في زد راه غيكون كينتمي لدي. عندنا دابا لونسومبل كي، هاد لونسومبل كي كتسمى لونسومبل دي نومبر راسيونيل. كتكون الكتابة العامة ديالها هي أ سور بي، هي أ سور بي، بحيث هاد أ يكون كينتمي لونسومبل زد، و بي تا هو يكون كينتمي لونسومبل زد، سوف أن بي خاصو يكون ديفيرون دو زيرو، حيت ميمكنش يكون المقام يكون كيساوي صفر. يلاه ناخدو شي أمثلة. عندي 3 سور 2 أبارتيان لونسومبل كيو، علاش؟ حيت 3 أبارتيان لونسومبل زد اي 2 تا هي أبارتيان لونسومبل زد. ناخدو مثال آخر، عندنا مثلا موان 5 سور 4، هذا أبارتيان لونسومبل كيو، حيت عندي موان 5 أبارتيان لونسومبل زد اي 4 أبارتيان لونسومبل زد. دابا غادي ناخدو هذا المثال هذا اللي ديجا هضرنا عليه. عندي قلنا أن 0.04 قلنا أنه أبارتيان أ لونسومبل دي، ياك؟ قلنا أن 0.04 كينتمي لونسومبل دي. إذا شنو غادي نقول هنايا؟ غنقول أن 0.04 قلنا هي 4 سور 100، هذا كيساوي هذا. بما أن هاد 4 كينتمي لونسومبل زد و 100 حتى هي كتنتمي لونسومبل زد، إذا هادي حتى هي كتنتمي لونسومبل كيو. إذا قلنا 0.04 كينتمي لونسومبل دي، راه غيكون كينتمي بالضروري يكون كينتمي للكيو. إذا شنو الخلاصة عاوتاني اللي غنقول هنا؟ غنقول أن أي عنصر أبارتيان أ لونسومبل دي راه أوتوماتيكمون خصو يكون كينتمي، غادي يكون كينتمي للكيو. إذا غادي نقول أن لونسومبل دي انكلي دون لونسومبل كيو، غنقول أن أي عنصر كينتمي لدي
راه غيكون كينتمي للكيو، ولكن العكس غير صحيح. يعني في هذا الاتجاه هذا الدي كينتمي للكيو ماشي هو اللي كينتمي للتي. واخر اونسومبل هي هاد لونسومبل ار. هاد لونسومبل ار كتسمى لونسومبل دي نومبر ريال، هي مجموعة الأعداد الحقيقية. هاد المجموعة ار هي مجموعة الأعداد الحقيقية، يعني أي عدد طاح ليك في بالك راه غيكون بالضرورة كينتمي لونسومبل ار. يعني كنهضرو غير على المستوى ديالكم ديال التخون كومان، حيت كاين ما يسمى بالأعداد ولا لونسومبل ديال الأعداد كومبلكس، ولكن هادي كتشوفوها في الثانية بكالوريا. غادي نقول خصنا هادي نعقل عليها، قلنا أن لونسومبل ان انكلي دون زد انكلي دون تي، تي انكلي دون كيو حتى هي انكلي دون ار. إذا أي عنصر في هاد الاتجاه غادي نمشي، أي عنصر كينتمي لان راه ينتمي لزد كينتمي لتي كيو ار بحال هكا عاوتاني. ولكن هذا هو الاتجاه، هذا هو المنحى الصحيح، ولكن ماشي بحال هكا. متفقين؟ المهم حنا غادي نخدمو ان شاء الله واحد التمرين باش نفهمو مزيان هاد لابارتي اللي درنا في لا فيديو. كنتمنى تكونوا كتستافدوا معنا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو ديال ليكزارسيس.